أو غلا أبو سفيان في الدم العربي، أطفال سوريا وسبايا آشور بني بعل واليمن العظيم. ثم قتل الله في الثور المجنح. يا إله الفنيق وبني بعل الشامي، استيقظ من بين الطعنات التركية حتى تلامس كتفيك السماء. سألت جدي سمعان العمودي عن عكا، قال سيعلوها جيوشا كما تعلو الغيوم على الجبال. سألت المسيح قال يا يوم القدس يا يوم عظيم له تبكي الملائكة بابتهالي. سألت محمد بن عبد الله أجاب، وتفتح رملة البيضاء حق فويل للسواحل والرمال. ثم تعاود شقائق النعمان تلعب بالريح ولا تنحني، يطير أريج الياسمين الدمشقي في كل اتجاه، وتعود أقدام الفلاحين لحنا للأرض والرعي والزرع والقوافل والحدائق وبحرات البيوت. نبع الشعاع المخلد في وادي الحجير وبنت جبيل، لبنان يا كبرياء الكبرياء. عاش كل نبي يدافع عن وطنه، عاشت كل مريم ترد الحقد ترد الحقد عنها إلى حجرته الظلامية. عاش كل نبي اسمه أبو هادي. عاش العشق في أرض العشق العربي. ملك الرمال يهرب مغبرا إلى الربع الخالي بعد أن زيف قرآن القرآن. تلاحقه أشعار امرئ القيس، ويحتفل اللسان العربي مزغردا بدبكة لبنانية في كل تموز وآب. الآن بعض الكلمات البدوية. صبيان مارون الراس ما عليهم فشارة، حسن السبايع يوم قز المسامير. أما بعلبك بالملاقي أمارة، إخوات فاطمة على السلايل القناطير. صبيان البقاع حفلون المهارة، يوم الملاقي يطردوهم مشاوير. باكر على الجرود عجل غبارة، ما ينفعك بني سعود ولا بني صهيون. فلسطين لهلها عطوة الزمن عارة، آل صهيون
وبني سعود لا تركبون إلا العيرة، دسوا الغرض في حلقة العير.